تمام. دلوقتي بقى نخش على البرنامج ونبدأ نحط الفانكشن الخاصة بالبي اي دي كنترول. تمام. نعمل insert new function، هنسميها فانكشن 2 مثلا. تمام. نقدر هنسميها بي اي دي بي اي دي بي اي دي. قبل ما ننسى نفتح الاو بي مفتوحة هنا عشان ما ننساش. insert network function بي اي دي. هنعمل برضو كده دايره كده سريعه مع بعض نعملوها. insert network، هنا كنا عملنا الزيرو صح؟ M0. تمام. ولا مش مشكله، ما قدمناش لازم، مش مشكله. تمام. نفتح بقى ايه البي اي دي، صفحه البي اي دي. هنسيب دي فاضيه، ننزل واحده تانية insert network. هنيجي هنا نفتح libraries standard library، هنلاقي بي اي دي function اف بي 41 اللي هي continuous control. تمام. اف بي 41 دي function اللي هنستخدمها مع بعض ان شاء الله. هي حاجه منظري يخض، بس هي موضوع بسيط جدا. انا اول مره اشتغلت بي اي دي يعني صراحه اتخضيت، كنت متوقع ان تبقى فانكشن سهله او حاجه صغيره، لا طلعت حاجه كبيره، بس هي موضوع بسيط جدا متقلقوش منه يعني. هنخش بصه سريعه كده على الفانكشن نفسها، نشوف ايه اللي في الفانكشن. نفس الكلام اللي كنا شرحناه في الرسم اللي كنا اتكلمنا عليه في اول خالص. البرام راح فين؟ تمام. الرسمه دي اللي هي كورس نفس الرسمه دي هي الرسمه دي هنقابلها هنا. هو انا عنده ايه؟ انت زي ما قلنا احنا بندخل في 2 دخل عندي، في السيت بوينت اللي انا بدخله، انا عاوز السيت بوينت كام، وفي البي في اللي هي البروسيس فاليو. انا عندي هنا نوعين بي في ممكن يخشوا على الفانكشن، في بي في اون وفي بي في اللي هي البرفيل. البي في انبوت دي اللي هي اوتبوت من السكيل. لو انا مثلا عملت سكيل زي ما احنا عملنا بالفعل دلوقتي فانكشن 105 واخدت الاوتبوت بتاعي هدخله هنا على طول. انما الانبوت ده لو انا مدخل البي اي دبليو اللي هو الانبوت على طول اللي جاي لي من الكارت انالوج انبوت وبعمل له سكيلنج في الفانكشن نفسها. احنا هنستخدم الطريقه دي، هندخل البي في هنا، وفي هنا زي سويتش او برضو انبوت انت بتدخله الفانكشن بتقول له والله انا هستخدم ده ولا هستخدم ده. دي برضو هندخلها صفر. بعد كده بدخل الجين والبي والاي. البي اللي هو الاي ودي، الجين والاي ودي، الثلاث كلام دول انا بدخلهم انبوت للفانكشن بحيث ابدا انا اتحكم في الايه، في الفيدباك او في سرعه الاستجابه الخاصه اللي انا اتحكم فيها في الكنترول فالف. بعد كده بلاقي عندي في قيمه اسمها المانيوال دي، وفي برضو هنا في حاجه زي سويتش برضو او ديجيتال ايمج برضو بتحكم هاخد المانيوال ولا هبدا ايه اخد القيم ده. كل الشغل ده هو ده الكنترول. انا لو انا عاوز اقول له لا سيبك بقى من الفات ده كله، وسيبك من قيمه الجين، من قيمه البي في كام والسيت بوينت كام، لا خد القيمه المانيوال اللي انا هدخلها لك دي، هي دي اللي اخرجها من الفانكشن وافتح الكنترول فالف زي ما انا عاوز. انا عاوز افتح الكنترول فالف مانيوال يا عم 20% 30%، فانا القيمه اللي هدخلها هنا هي دي القيمه اللي هتطلع اوت. بس لازم في الحاله دي انا اكون مدخل على الديجيتال انبوت ده بدخل عليه واحد، يعني انا هشتغل ايه؟ هشتغل مانيوال. تمام. عندي 2 اوتبوت هنبص عليهم، ال ام ان وال ام ان بريفرال. ال ام ان ده الاوتبوت مثلا ايه، انا عاوز مثلا لو انا برضه على السكادا للكنترول فالف غالبا هيكون من 0 ل 100%. فهنا ده الاوتبوت هيطلع لي، الكنترول فالف طالع الماكسيمم اوت بتاعه هيطلع لي 100، 50% هيطلع لي 50 من 0 ل 100، بحيث انا ابقى انا قاعد في السكادا او الراجل المشغل يبقى شايف الكنترول فالف مفتوح من كام لكام.
الاوتبوت التاني ده اللي هو البي اي بي كيو دبليو، القيمه اللي هتطلع لايه على كارتة الانالوج اوتبوت اللي هتروح بقى الكنترول فالف الفعلي. تمام. ده كده ايه مجمل شكل الفانكشن من جوه. هي بقى دي القيم عندنا. احنا هنا اهي نفتح دي، نيجي هنا، كل الحاجات اللي اتكلمنا عليها في الرسمه دي، الحاجات اللي انا محتاجها هم دي الادرس بتاعتها في الفانكشن. انا دلوقتي لما نزلت فانكشن هنا، لازم الفانكشن دي هيتعمل لها داتا بلوك. ازاي؟ هاجي هنا مثلا اعمل داتا بلوك، داتا بلوك 2 مش موجوده. تمام اوكي. هيقول لي مفيش داتا بلوك 2 موجوده، عاوز تنشئها، اقول له اوكي. هو بيخليها انستنس داتا بلوك. انستنس يعني هو اوتوماتيك هينشئ لي داتا بلوك بالقيم اللي فيها. يس. تعالى نبص بره كده، نبص هنا هنلاقي عمل لي داتا بلوك 2. دي بس الاول اسم هنسميها ليفل بي اي دي. اوكي. افتح دي. يس. هلاقي فيها كل القيم اللي انا كنت بتكلم فيها دلوقتي، وفي اكتر كمان، في حاجات احنا مش هنبص عليها. فيها كل القيم اللي انا عاوزها. مثلا هنا ده انبوت، ده بختار منه مانيوال ولا اوتوماتيك. هنا ده بختار منه القيمه اللي هي الانالوج انبوت اللي جاي لي، سواء هيبقى القيمه بعد السكيلنج ولا قبل السكيلنج. عندي هنا مثلا السيت بوينت اللي هدخلها، عندي هنا البي في الحاليه. هنا دي الانبوت، سوري الانبوت ده انا هختار سواء الانالوج انبوت اللي هو بعد السكيل ولا قبل السكيل. عندي هنا المانيوال، القيمه المانيوال اللي انا هدخلها بنفسي لو انا هشتغل مانيوال. عندي الجين والاي والدي. بعد كده تحت خالص في الاوتبوت عندي اول اتنين اوتبوت اللي هو ال ام ان وال ام ان بريفرال. هما دول الاوتبوت بتوعي اللي انا هستخدمهم. تمام. واحد ريال ده اللي انا هعرضه على السكادا، واللي هو الوورد ده اللي هو هيطلع ليه على الانالوج اوتبوت بتاعي. تمام. الادرس دي هي الادرس اللي انا ملخصها هنا. هي دلوقتي ده داتا بلوك 2. تمام. دي اللي احنا عملناه. نفتح هنا داتا بلوك اكس، دي هنخليها 2، دي 2 يعني. تمام. داتا بي 2 دي بي اكس 0.1 ده هيبقى ايه، اوتو ولا مانيوال. دي بي اكس دي 02 هيبقى ايه، البريفرال انبوت ولا السكيلنج انبوت. سيت بوينت، بروسيس فاليو، مانيوال فاليو، الجين فاليو، التي اي ولا الاي والدي. والاوت بتاعي اللي هو ايه 72 و76 الايه الام ان والال ام ان بريفرال. تمام. دي كده القيم اللي انا ايه اتحكم فيها. نرجع للفانكشن تاني هنا. هنعمل داتا بلوك، مش مشكلة، انا هحتاجها خليها دلوقتي كده مؤقتا، ولما نبدأ نستخدم على الكنترول فالف التاني هقول لكم ايه انا عاوز اعمل ايه، ليه سبت النتورك دي فاضية. تمام. نيجي احنا هنا بقى. اول حاجة احنا هنشتغل اوتو. اوتو يعني ندخل اللي هي دي بي اكس 0.1 هدخلها ايه 0. نيجي هنا انا ممكن ايه هلاقيها في الفانكشن عندي هنا اللي هي مانيوال 1 دي هخليها ام 0.0. تمام. تاني حاجة عندي هنا برضو دي هنخليها هنستخدم بي في ان، فهندخل برضو الدي بي اكس 02 برضو هنخليها 0. هنيجي هنا ام 0.0. تمام. حاجة هنا فين في البي في ان. تمام. هنيجي هنا من الفانكشن دي سي 1 هاخد الاوتبوت بتاعها ده كنترول سي وهحطه هنا. ده البروسيس فاليو بتاعي، الليفل الحالي اللي احنا قريناه من شويه هحطه هنا كنترول في. تمام. القيم بقى اللي هي الجين او الاي او الدي دي هنعملها خلاص مش مشكله، دي هنعملها مع بعض. هنكريت هنا variable table insert variable table. اوكي اهو. تمام.
ايه القيم اللي احنا محتاجين نتحكم فيها واحنا شغالين. هات لي برضو اوتو مانيوال دي، خليها في الاول. كنترول في، طبعا هو مش شايف دي، نشيل دي نخليها 2. تمام. بعد كده ناخد قيمة المانيوال، كنترول سي، كنترول في، نخليها 2. دي المانيوال، كنترول سي، كنترول في، كنترول في، كنترول في، كده واحدة. بعد كده نحط السيت بوينت، هنا اشيل دي، انا عاوز السيت بوينت كام. المانيوال اللي حطيناها، هنحط الجين والاي ودي 20، 24، 28. كده دي الانبوت اللي عندي كلها. تمام. عندي 2 اوتبوت، هنعرض برضو ده ايه بحيث ابقى شايف القيمه كام دلوقتي. كنترول في اللي هو 72 الاوتبوت يعني. تمام. هنيجي هنا ده هنخليه فلوتنج بوينت، ده المانيوال. ده ايه معلش، سيت بوينت خليه برضو فلوتنج بوينت. جيم فلوتنج بوينت ده هنخليه ديسمال، ده هنخليه ديسمال، ده هنخليه فلوتنج بوينت. تمام. هنعمل داونلود دلوقتي ونشوف ايه اللي بيحصل. بلوكس داونلود، يس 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 يس. ننجز بقى. تمام كده نزلنا وعمل ستارت. تمام. نيجي هنا نعمل مونيتور. حلو كده. القيمة دي داخلة عندي بواحد. واحد ليه؟ نفتح هنا كده، لا ما نزلش، نعمل داونلود. بس مونيتور. احنا حطينا FC2 وبي داونلود. يس يس. نفتح FC2 تاني. تمام كده هنلاقي القيمة بقت 0، بقت فولس. هو هنا الجين والاي ودي كان باي ديفولت الجين 2 والاي 20 ثانية والدي 10 ثواني. هو مضروب في 1000، 20000 ملي سكند و10000 ملي سكند. تمام. قبل برضو ما نبدأ نشغل السيستم، عاوزين نجرب نشغل حاجة تانية معانا كده. هنفتح هنا في الستارت، نفتح البروجرام حاجة زي كيرف كده بحيث اشوف ايه الشغل بتاعي وانا شغال بشكل كيرف. هنفتح سيمنز اوتوميشن، هنفتح سماتيك، هنفتح ستيب 7، هنفتح BID كنترولر. تمام. هنفتح BID كنترولر، هنعمل اوبن، هنختار البرنامج بتاعنا زي ما كنا عاملين البرنامج اللي هو BID. شوف انت كنت حاطه فين تختاره. تمام. هنا كده كنترول في، اوكي. ماي كورس BID سوفت وير، اوكي. اوبن بلوك، داتا بلوك 2 اونلاين، داتا بلوك 2، اوكي. نيجي هنا هتفتح دي، تختار هنا. تمام. هنيجي ايه نحدد كل واحدة لوحدها. دي السيت بوينت، ودي بروسيس فاليو، ودي ده الاول بتاع الكنترول فالف. نيجي هنا كده السيتنج دي نغير لونها بس، مش اللون ده. نجيب لون ايه، نجيب مثلا عايزين اقدر اغامق شوية او حاجة كده، اوكي. تمام. نروح عاملين ستارت. كده القيم عندي كلها ايه لسه معلش سوري نعمل ستوب تاني. نيجي من هنا كده ناخد كلهم ايه اللور 0 0 0
ونعمل ستارت. كده عندي كله ايه، الكنترول فالف مقفول، السيت بوينت زيرو، الليفل زيرو. تمام. نزل تحت، كلها نزلت مفيش مشاكل، معلش. تمام. ونجيبه ده كده، نجيب ده كده معلش، ونجيب ده كده. حلو. نروح بقى دلوقتي حاطين السيت بوينت اللي احنا عاوزينها، نجرب عليها. السيت بوينت هنا مثلا، نخش هنا، عاوزين مثلا السيت بوينت هتبان معايا هنا، بمجرد ما ادخلها هتبان معايا هنا السيت بوينت 30 مثلا. تمام. اوكي. في نفس اللحظه دي على طول الكنترول فالف راح مدي اشاره، الكنترول ادى اشاره للكنترول فالف يفتح 100%. المفروض ده يفتح معايا 100%. ما فتحش. ليه بقى ما فتحش معايا 100%؟ طب كويس اللي حصل كده. دي ده صفر تاني، صفر، قفل. عشان احنا نسينا حاجه مهمه، اللي احنا لازم نيجي هنا نفتح الصفحه دي كده، الاوتبوت ده احط فيه الاوتبوت اللي رايح للكنترول فالف بي كيو دبليو 30. تمام. ونروح عاملين ايه، داونلود. يس. تمام. نروح فاتحين ده، نفتح ده تاني، نفتح ده ونفتح ده، نروح حاطين سيت بوينت ده كمان الريليز افتح ديسشارج فالف. تمام. انا مديله سيت بوينت صفر، هو صفر هيقفل، هديله السيت بوينت 30 ونعمل ران. راح هنا الايه الاخضر ده اللي هو اللي هو الكنترول فالف، فوق كده الكنترول فالف هيفتح معايا 100%، بحيث يوصل للسيت بوينت دي. هيبدا بقى يحصل ايه، البي في اللي هو الاحمر هيبدا يعلى بمجرد ما يعلى على السيت بوينت اللي هو الازرق اللي هو انا حاطه 30 دلوقتي، هيبدا الكنترول فالف يقفل تاني. نيجي هنا كده مثلا نطلع، هنا دلوقتي هو فتح 100%. نجيب دي معايا تاني، الاحمر ده اللي هو ايه البروسيس فاليو دلوقتي، الليفل عمال يعلى معايا اللي هو 13، وانا عاوز السيت بوينت بتاعتي 30. تمام. ده مفتوح، المفروض احنا نفتح الديسشارج فالف برضو، بحيث يبدا ايه يبقى فيه انبوت وفيه اوتبوت طالع من الايه من التانك. البروسيس فاليو عمال يعلى، والاخضر اللي فوق ده اللي هو الايه الكنترول فالف، الاشاره بتاعته 100%. بص هنا بقى، اول ما البروسيس فاليو تعدي ال 30 هيبدا الكنترول فالف هيروح قافل معايا. طبعا البي اي دي المفروض يتظبط، اللي هنا السيستم برضو شكل مش واقعي قوي، بياخد وقت في الفتحان ووقت في القفل، فبرضو بيبقى فيه قيم مش مظبوطه. دلوقتي بدا يقفل معايا تاني دلوقتي اهو، بيقفل معايا الاخضر ده كنترول فالف، بيقفل هنا اهو، هيبدا الليفل هيبدا يقل تاني معايا. بدا الليفل بدا يقل معايا اهو لغايه ما يقل عن ال 30، هيبدا الكنترول فالف يفتح تاني. احنا بقى عشان احنا هنعمل حاجه بسرعه كده دلوقتي عشان نبدا احنا نظبط، هنخش احنا بايدينا نظبط السيستم هنا.
ونسيبه يكمل لوحده. انا شلت اللي هو المانيوال والاوتو دي، انا ايه هتحكم فيها من ايه، من انيميشن تيبل اللي انا عامله، الفاريبل تيبل. نفتح ده، نفتح ده تاني، ونفتح ده ونفتح ده، هيبدأ ايه، هيبدأ يفتح معايا. هاجي هنا هقول له ده انا عاوز ده ايه، عاوز ده 1، يعني هشتغل كده. انا مانيوال، المانيوال 0، المانيوال خليها 50. افتح. انا اشتغلت 1 يعني شغلته مانيوال، ورحت حاط القيمة المانيوال 50، راح مطلع لي الاوتبوت 50. كده بيعلى، خليه ايه 0 تاني، اوتو سيبه ايه يتعامل لوحده بقى، برضو قيمة كبيرة. معلش هنظبطها تاني، خليها 1. البروسيس فاليو اعلى، عمالة تقل اهي، عمالة تقل، هبدأ اعوضها هنا. هخلي القيمة دي 0.5 اللي هي الجين مثلا، هخلي الاوبن المانيوال خليه 30. بحيث انا عاوز انا هخلي بقدر الامكان اول ما البروسيس فاليو هتكون قريبه جدا من السيت بوينت، هروح محوله اوتو واسيبهم يشتغلوا مع بعض. لسه برضه عمال يعلى، اقللها شويه خليها 20. بدأت تقل اهي. الاحمر ده هو البروسيس فاليو، انا عاوز اخليه يوصل للايه، للازرق اللي هو السيت بوينت. خلي دي 10. انا قفلت على الاخر اهو. هبدأ اروح ايه نجهز دي 0 وادخلها. اول ما يقرب خالص من 30 اسيبهم يشتغلوا ايه مع بعضهم هما الاتنين. ممكن نفتح ده سنة صغيرة كده، انا خايف ابوظ الدنيا، خليني كده احسن. البروسيس فاليو تقريبا بقت خلاص 30.5 اهي، 30.4. دلوقتي انا خليته ايه مانيوال، هيبدأ بقى الكنترول فالف هو اوتوماتيك يعوض بنفسه. بدأ يفتح اهو، هو لقى ان البروسيس فاليو اقل من السيت بوينت، بدأ يفتح تاني اوتوماتيك. المشكلة هنا السيستم برضه يبقى فيه زي دي ال اي كده شوية عن الايه القيمة اللي طالعة من بي ال سي او طالعة من الكنترولر، فده بيعمل لي تأخير برضه هنا. بدأ القيمة تعلى اهي. هيبدأ ايه ينزل تاني، بحيث ايه لا البروس فاليو عدت 30 هيبدأ ايه ينزل تاني. ممكن بقى انت وانت بتجرب بقى تبدأ تغير قيم الاي وقيم دي، هي ليها حسبة معينة، بس انا بصراحة
مش عاوزين نخش فيها دلوقتي. يبدا يفضي بحيث ايه يوصل للسيت بوينت بتاعته. تمام. انت وانت شغال بقى ابدا جرب غير القيم الاي، غير القيم الدي، بحيث تشوف اسرع اكتر قيم بتجيب لك السيت بوينت في اسرع وقت، ايه في اسرع وقت ممكن. تمام. ده كده كان الجزء بتاع البي اي دي. ان شاء الله هبدا اعمل حاجه تانية، ان انا هتحكم في الليفل بتاع التانك عن طريق الكنترول فالف ده. مثلا اقول له والله انا عاوز سيت بوينت 50، الكنترول فالف ده بمجرد ما يلاقي ان القيمه اكتر من 50 يبدا يفتح، اقل من 50 هيقفل. عكس ده لما تكون السيت بوينت، لما يكون البروسيس فاليو اقل من السيت بوينت بيفتح. مثلا انا عاوز سيت بوينت 50 وهي اقل من 50 بيفتح. ده هيشتغل العكس. انا عاوز اعمل الفيديو اشرح دي ليه. مثلا نفترض عندنا انا بتحكم مثلا في ليفل، او سوري بتحكم في كنترول فالف محطوط مثلا على ستيم درام او على غلايه او حاجه. عاوز مثلا لما الستيم البريشر بتاعه يعلى عن قيمه معينه يبدا الكنترول فالف يفتح، ولما يقل عن القيمه دي يبدا يقفل تاني. حاجه عكسيه عكس الليفل. هنشوف ازاي انا هتحكم اخلي الكنترول فالف يشتغل عكس ما هو شغال دلوقتي. يعني لما يقل عن السيت بوينت يقفل، ولما يزيد عن السيت بوينت يفتح. تمام. ده كده كان الجزء بتاع ده بتاع جزء النهارده. لو في اي اسئله ولا حاجه، ايه انا تحت امركم في الكومنتات ايه تحت الفيديو.